الو، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل vlog جديد وكثير حلو. اذا عجبكم هيك فلوقات قولوا لنا، بدنا دائما نعمل فلوقات. واليوم هلا بدنا نروح على mission. هلا بس خليني اظبط شعراتي والبس اغراضي ويلا. هلا لازم اطلع من البيت باسرع ما يمكن، لازم اطلع من البيت باسرع ما يمكن لانه كثير تاخرت على القطار. لازم اركض كمان مثل ما شايفين. هلا عم بركض. يلا ان شاء الله اليوم يكون vlog كثير حلو لانه انا اليوم كثير مبسوط والجو اليوم كثير حلو. عرفتوا كيف؟ مثل ما شايفين هلا لازم انا انطر. ها هاي هو هنيك القطار، شفتوا؟ هذا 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 بده 5 دقايق ليرجع بالعكس، فانا رح لحق القطار بكل تاكيد. يلا هي وردة لكل متابع لي. هلا قربت توصل على المحطة. هلا بس اوصل على المحطة، يعني لازم يكون اليوم vlog مميز كتير. يلا هاي وصلنا على المحطة. لا قاطعين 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 لي جماعة، حاسبين حسابي وقاطعين لي وكله منيح وكل شيء منيح. عرفتوا كيف؟ بعرف في صوت هوا، بعتذر منكم على الصوت. يه يه يه، شو هالصدفة، شو هالصدفة. لك اهلي هون، تعالوا اعطوني بوسة. تعالوا. ليش عم تكذب؟ انت كذاب، انت كذاب. ولك رجعنا لكم vlog جديد. هيك لازم. صار لي شهر ما شفتك يا قلبي. يلا يعطيكم العافية اهلي هون والله قطعوا لي. كفو كفو اهلي والله. رمضان كريم للجميع. واضربي ايدك انت. قربنا نوصل على mission. والله وصلنا على mission، بدنا نكمل ال vlog. والله صايم كثير صعب يعني الواحد يصوم ويمشي. وخلينا نروح هلا نشوف شو بدنا نعمل. بدنا نروح على ماريا بلاتس كمان ونشوف اجهزة حلوة وكاميرات وقصص، شو نازل جديد، شو في كاميرات جديدة. خلينا نكمل، كملوا معنا للاخر. ان شاء الله تنبسطوا بهال vlog. رمضان كريم، برجع بعيد. يلا خلينا نروح نشوف شو بدنا نعمل. يلا يا زلمة، تقول بحياته ما بيعرف شو عن الشمس. شوف شمس هيك طالعين مثل النمل يا زلمة، تلاقوا مثل الصراصير هدول كيف بيتجمعوا وقت ما يلاقوا هيك شيء سكر. هدول هدول كمان هيك والله. يلا هلا رحنا على مارينا بلاتس فرجيكم احدث الكاميرات واحدث التليفونات. وصلنا على مارينا بلاتس، وصلنا على الفنيات. هلا بلش. اليوم كثير جو حلو وكثير في عالم وهيك. والله امبارح وقت امبارح جيت ما كان في حدا. يلا خلينا نشوف اول فنان معنا. اجا. والله هدول خرجوا يطلعوا فنانين والله العظيم، بس ما في حدا انه يدعمهم بالمصاري. عرفتوا كيف؟ لازم يطلعوا فنانين هدول. المهم خلينا نروح هلا نشوف الكاميرات مثل ما خبرتكم واشياء. ليك البوظه، ليك الهمبرجر. والله من كتر زي واصل لهون كتر ماني جوعان وعطشان يا زلمة. ساترن اكبر محل للاجهزة، بدنا نفوت عليه. اكبر محل للالكترونيات، خلينا نفوت على المحل. فايت فيه بالعرض بالطول. يلا خلينا نروح نشوف احدث الكاميرات. الصراحة نحن ما انه ما عجبنا ولا شيء من هنيك، بدنا نروح على محل ثاني ان شاء الله رح يعجبنا، لانه المحروسة اختي بدها تشتري تليفون، الله يخلينا اياها، ما بيعجبها العجب ولا الصيام بالرجب يعني. والله نحن عم نمشي في مناظر كثير حلوة. أقدم ساحة بميونشن. بميونشن، بايرن ميونخ. هذا أقدم ساحة ببايرن ميونخ. شيء كثير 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 حلو. أنا كثير مبسوط اليوم والجو كثير حلو، وما في حدا منه لابس شورت. أنا كثير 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 مشوب لدرجة ما بتتصوروها. كثير الجو حلو اليوم، كثير كثير لدرجة ما بتتصوروها. الحرارة 30 تقريبا، 27 ما بعرف. نعم، حرارة كثير حلوة. رحنا على القصر الكبير، كثير حلو، شيء كثير حلو، كثير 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 قصر حلو. هذا قصر ملك ميونشن بيقولوا القديم، أكبر مدينة بميونشن كلها. شيء كثير حلو، كله مطاعم وقصص كثير حلو. كم عينك. هلا صار وقت لنطلع من القصر لانه ما بدنا نضيع وقت كثير اليوم. اليوم كثير جو حلو، ما بدي ضيعه يعني كثير حلو. ما طولت كثير بالقصر، انا هلا بدي ارجع اطلع برا القصر القديم تبعه. الحمد لله يعني، الحمد لله يعني، رمضان كله صايمين الحمد لله يعني. انا كمان صايم، الحمد لله صايم بس. لا ما رح، والله رح ننزل هيك عادي. شو يعني؟ هذا سيارة الإسعاف ما بعرف ليه جاي هون. يا زلمة تلاقي واحد عم بيقتل حشرة بتلموا عليه البوليس. ما البوليس بيجي ما عنده لا شيء ولا عملة، ما عنده لا شغلة ولا عملة. إذا واحد سكران بيجي يساعدوه. يلا خلينا نروح نكمل. كلنا مع بعض بنقول يلا باي للقصر. هذا ما يسمى بزلمة الشجرة. آية كبير إنه يعني هدول ما بعرف بيستخبوا الإنسان ولا هن أغبياء، والله ما بعرف. مفكرين حالهم إنه يعني إيه سبحان الله. عجيب. فكرة أبوي لما بقول ليك واقفين يعني شو بدنا نعطيهم يا خيو، والله الشيء الحلو بيستحق مصاري والله بنعطيه. يلا خلينا نروح نكفي. والعائلة الكريمة رجعت تجمعت. تتذكر شيء من هالأوضة؟ اليوم الصبح طلعت من هالأوضة كان الساعة 10، والله رجعت لهالأوضة صار الساعة 6، ما شاء الله. المهم خلينا هلا نروح نعمل مونتاج، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وبتمنى إذا بدكم نعمل شيء من فلوقات شيء تعطونا رأيكم. وشكرا لكم، وصلوا الحلقة مثل ما قلنا لكم 45 like، وإذا أنت جديد على القناة اعملوا اشتراك.